عليكم، رانا مع اياد. اياد طهروه. هاي ارواح اياد، واش راك؟ ارواح ارواح ارواح. ها يا سيدي حيدول، وش هذا؟ واش جبت في يديك؟ باروك. باروك لي من باروك؟ الباروك باروك بيه. هايا هاتي لي الباروك يا سيدي، واش ندير بيه؟ نفطر بيه. نفطر بيه. يعطيك الصحة اياد. وقت طهروك اياد؟ بكرة. طورك نهار الخميس. ودرت عرس ولا ما درتش؟ درت. عطاولك الصور ولا ما عطاولكش؟ طاولي. بكيت ولا ما بكيتش؟ بكيت. بكيت بزاف ولا شوية؟ إيه. بزاف. هذه هي، هذه هي سنة الله. اسمع، قولوا هبطوا، يقولوا ما يحيدوا ترشيح، قولوا حيدوا شوية من الباب، قولوا خلي ترى نتورنيو شوية، نهضروا مع عمي فؤاد. أنا نهضر مع عمي فؤاد. يا سيدي اسمع، دوك هذا هو، هذا وين وليت راجل، هذا وين وليت راجل كي طهروك دوك وليت راجل يا اخي. ما خرجوش برا خاطرش الهوا لبرا، بالك تمرض ولا حاجة يا اخي. ما لا بكيتش. طهروه. طهروه يجيو من برا. اي والله، وعطاوك الصور ولا ما عطاولكش؟ بزاف ولا شوية؟ بزاف. مي كيسمو انا وياك؟ هاي. هاي يا سيدي، وين راهم صورت؟ يا مخبيين. يا مخبيين. صافي تخبيهم، كش ما تشري بيهم طفطافه ولا كش ما حاجة ولا لبسه؟ طفطافه برك شريت والالعاب تشري العاب وطفطافه. قدا في عمرك اياتك؟ قدا في عمرك؟ 6. ها؟ 4. 4 سنين. مازالك عامين مازالك عامين وتدخل تقرا يا اخي. ها؟ ايه. ما تروح معايا للبحر ولا ما تروحش؟ نديرو فيها جولة في البحر. كي ترتاح قول. ايوا هدر معنا ديال نساوينهم يهضروا، خلينا منهم. يا وقت الراجل دوك نتاع طهروك، تا اخي طهروك دوك صايب. اسمع. صافي دوك تروح معايا للبحر كي ترتاح. ايه. يا اخي. ايه. يعطيك الصحة. في اياد مازالك عامين تدخل تقرا. تروح معايا للبحر السنة ولا ما تروحش؟ روح تروح. يهضر معنا هكا باش ما تهضر على روح. هذا اللي عطاها كيف طهروا كيف فهمني ترى كيف داروا لك؟ ها؟ ها؟ ومن بعد؟ من بعد كيف داروا لك؟ داروا لك برا ولا ما داروكش؟ داروك باش ما يوجعوكش يا اخي. طهر في السبيطار ولا في الدار؟ سبيطار. داوك السبيطار. اي ملاح. انت على بالك بلي راح يطهروك، على بالك ولا ما على بالكش؟ على بالي. على بالك. courage راجل، رجاله يا. صافي نحاولك طرف من البشارة تاعك. نحاول كبيرة برك. نحاولك ها؟ واش نحاول كبيرة. نحاول كبيرة وخليها صغيرة. هذيك هي تحت. هذيك هي تحت. ايه. صافي نحاولك شوية برك. جلد. جلدة. ايه. هاي والله يعطيك صحة سيدي والله تعرف. صافي دوك الدراهم واش دير بيهم الدراهم؟ واش دير بيهم؟ واش تشري بيهم؟ قول لهم يخدمونا. يا يلا غالب، هذا الجمهور، هذا الجمهور تاعك، هذا هو الجمهور تاعك. ها هادو حبابك، هادو صحابك يضلوا معاك. ها يضلوا معاك. ها ها وخوك، ها وخوك مدرك، ها وخوك مدرك. شبيه شبيه هذا خوك شبيه؟ هاي اياد واش نقول لك؟ اسمع دنك ليا اياد، دنك هنا، دنك هنا، دنك هنا. واش نقول لك؟ ان شاء الله ترتاح يا اخي، ربي يشافيك ان شاء الله وطهارة. راك وليت دوك راجل، دوك عندك في عمرك 4 سنين كما قلت لي. دوك نبداو نقدروا نديروا فيديوهات مليح، بصح تعلم شوية يا اخي، تعلم تهدر شوية وتعلم القران شوية يا اخي. تعلمت البارح. واش تعلمت البارح؟ واش تعلمت؟ تعلمت القران. ها روح تقرا لي ترى شنو حاجة. ها؟ اقرا الحمد لله ترى. الحمد لله رب. هاك مازال. هو مازال، هو مازال ما تعلمش، مازال مازال. هاي المهم هاي ديرنا bye bye في الكاميرا، دير bye bye. bye bye. وغدوه ان شاء الله نتلاقاو يا اخي. ايه وساعة سحوركم، راناش في رمضان اياد، رانا في الفطور. هيا دير لهم bye bye. bye bye. قول لهم à la prochaine. La prochaine. هيا صح ولا.